يا جبريل ترجاك هالصرخة لا ترفعها خفض ما الله صيحة تايك زينب لا تروعها. اي اقرأ اقرأ هنا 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 محط الألم. ها يا جبريل نترد جاياك هالصرخة لا ترفعها يا خفض ما الله صيحاتك زينب لا تروعها ما هو كفاية على زينب سمعت صيحة خلف الباب سمعت أمها تصرخ آه يا ابو الحسنين ضلع مصاب وسمعت صيحة المحسن حين تعفر بالتراب وانت تريد تفجعها وكسر الضلع يا جبريل بعد يرن في مسمعها بعد بعد دمعة دمعة وصيحة ارحم قلب زينب عاد وخفض الصوت يا الصايح لا تقول على لم صلى حماي الحمى طايح